1. سوق تايلاند. في تايلاند الأسواق مخصصة في أماكن عامة كثيرة، ولكن متواجد منها في الأنهار على مراكب صغيرة. ولكن الأغرب من هذا سوق على قضيب سكة الحديد في العاصمة، ليصبح الممر للقطار من الأماكن الخطيرة التي يعبر بها، نظرا لضيق المكان لازدحام المواطنين والبائعين به. فعند عبور القطار يتم تفريغ الطريق بتعليمات محددة حتى لا تحدث أي اصطدامات للبائعين، ويتسببون في عبور القطار أعلى منتجات الخضروات المعدة للبيع. القطار يسير وسط دهشة من المواطنين، ويعتبر أغرب عبور للقطارات. 2. ممر داخل عمارة سكنية بالصين. نظرا إلى عدد السكان الضخم في مدينة تشونغ تشينغ بالصين، ونظرا لقلة مساحة المدينة، إذ يصل عدد السكان إلى 49 مليون نسمة يعيشون على مساحة تقدر ب50 ألف كيلومتر تقريبا، فأصبحت المدينة صغيرة جدا. لذلك تم ابتكار ممرات بشكل غريب ومختلف في داخل عمارة سكنية مكونة من 19 طابقا، وتم عمل محطة في إحدى الطوابق بها، وتم عمل تصميم لها واستخدام معدات خاصة حتى لا تزعج السكان، والمحطة شكلها مميز جدا. 3. طريق جورج تاون. طريق جورج تاون يعتبر واحدا من أخطر مسارات القطارات في العالم. تم بناؤه لمساعدة المنقبين بمناجم الفضة في مقاطعة كلير كريك، والمنطقة الأكثر رعبا فيه هو جسر بوابة الشيطان، حيث يحتاج القطار للتحرك ببطء قدر الإمكان خوفا من أن يخرج عن مساره وينقلب على الطريق. القطارات بهذا الطريق قديمة جدا ووزنها خفيف نظرا لصعوبته، ولكن الطريق يمتاز بالأشجار المكثفة أثناء السير. 4. نهر الموت بتايلاند. تمر السكة الحديدية في تايلاند عبر النهر في وضع خطير جدا، مما يجعلها تحمل اسم طريق الموت، وتقع في مقاطعة كانشانبوري، في موقع توفي فيه مئات من أسرى الحرب البريطانيين والأمريكيين خلال فترة بنائه في ظل حكم اليابانيين خلال الحرب العالمية الثانية. وتسير القطارات على جسر حديدي، ولكنه أصبح متهالكا، وأصبح القطار يسير ببطء كبير أثناء مروره على هذا النهر، نظرا لعدم انحرافه عن الجسر أو سقوطه لضعفه، كما أن الجسر محمل على قاعدة خشبية ملفوف بحديد، ولكن الوضع خطير جدا. 5. أنف الشيطان. أنف الشيطان بالإكوادور. مسار قطار ناريسدل في الإكوادور سمي باسم أنف الشيطان بسبب هيئته التي تشبه الأنف في أعلى جبال الإنديز على ارتفاع يصل إلى 9000 قدم، مما يجعلها واحدة من أخطر مسارات القطارات في العالم، ويتسبب هذا الممر في صعوبة سير للقطارات به، ويتحرك ببطء شديد. 6. سكك أرجو جيت. تمتد سكك حديد أرجو جيت من جاكرتا إلى باندونغ بأندونيسيا، وهو طريق شديد الارتفاع في أودية شبه استوائية تحيطها مناظر خلابة تمر داخل جسر غير مكشوف، وشهدت مجموعة حوادث سابقة كان آخرها عام 2002 عندما خرج القطار عن القضبان. 7. طريق بامبو. بنى الفرنسيون طريق قطارات بامبو في كمبوديا، وأصبح السكان يستخدمونه بعربات يدوية للاستخدام المنزلي، وتعتبر شديدة الخطورة، ولكنها تحولت الآن إلى موقع سياحي. ولكن الطريق يواجه خطورة نظرا لتضييقه على الراكبين، وعمل تعليمات بشكل دائم به لحماية الركاب والعربات التي تسير على القضيب مصنعة بالخشب، وأيضا الضغط على الفرامل يتم بصعوبة كبيرة. ولكن هذا القطار صاحب العربات اليدوية يفضله الكثير في دول العالم، ويجعلك تسير على الطبيعة الخلابة، ويستغل في تصوير الأفلام السينمائية. 8. بركان آسو مينامي. يمر القطار في منطقة آسو مينامي باليابان بين براكين نشطة أو الأكثر نشاطا في اليابان، والتي لا يمكن التنبؤ بتوقيت نشاطها أو هدوئها من قبل السلطات، مما يجعل خطر احتراق القطارات بمن بداخلها وشيكا للحدوث في أي لحظة بسبب الحمم البركانية شديدة الالتهاب. والجسور التي يسير بها القطار ليست بالمواصفات المطلوبة، بل عالية جدا وآيلة للسقوط.
ولكن المناظر طبيعية جدا أثناء العبور وخلابة. 9. طريق الغابات. تعد طرق كوراندا في استراليا إحدى السكك الحديدية شديدة الخطورة حول العالم باعتبارها تمر داخل الغابات، كما أن القطار يمر بقرب شديد من الشلالات والغابات المطيرة، والقضيب صغير جدا في عرضه، وفي بعض الأماكن يصنع القضيب من الخشب في وضع صعب جدا، ولكن الطريق يعد طريقا سياحيا لما به من مناظر طبيعية خلابة. 10. طريق تشيناي. يمتد طريق قطار تشيناي بالهند لطول 2065 مترا تقريبا، وكان قد شيد عام 1914، وهو يدور على مستوى منخفض بالقرب من جسر بحري يربط جنوب الهند بجزيرة الرام سورام في ولاية تشيناي. والجسر صغير جدا ويتسبب في خطورة كبيرة على الركاب، ويسير القطار على هذا الجسر ببطء جدا، ولكن يدور بمنطقة طبيعية وسط أجمل المناظر الخلابة. 11. طريق نوبيس. تأسس خط السكك الحديدية في الأرجنتين خلال 27 عاما بسبب التضاريس الجبلية شديدة الصعوبة بطريق ترين نوبيس، الذي يمر عبر الغيوم في جبال شمال وسط الأرجنتين بالقرب من الحدود التشيلية عبر 21 نفقا و13 جسرا مذهلا. ولكن الوضع الذي يسير عليه القطار خطير جدا نظرا للمرتفعات والطرق الغير متساوية المصنوعة من الخشب، ولكن يفضل الركاب هذا القطار نظرا لارتفاعه ومكانه الذي أصبح سياحيا وطبيعيا خلابا. 12. طريق وايت باس. وايت باس ألاسكا مسار سكك حديدية يمر بمنحدرات شديدة، تأسس عام 1898 ويتم استخدامه حاليا كمنطقة جذب سياحي، وهذا المكان يتم عمل خطوط سير للسكك الحديدية به. شكرا لكم على مشاهدة